أقنعتي كثيرا. كنت أبدل أقنعتي كثيرا، أعمل مهرجا، أبيع الضحك للموتى. كنت أبدل أقنعتي كثيرا، أعمل مهرجا، أبيع الضحك للموتى الحزانة في القبور التي لم يدفنوا فيها بعد. خلعوا أعمارهم، خلعوا كنت أبدل أقنعتي كثيرا، أعمل مهرجا، أبيع الضحك للموتى الحزانة في القبور. من الأول يا أستاذ محمد. معلش. كنت أبدل أقنعتي كثيرا، أعمل مهرجا، أبيع الضحك للموتى الحزانة في القبور التي لم يدفنوا فيها بعد. خلعوا أعمارهم على غصن حزن، ولمعوا صخب صمتهم بالمعاول للبناء. دهنوا الهواء بأغانيهم الممزقة بجلد عرقهم الغزير المملح بالبطالة المكدسة كملابس رثة بمسرح قديم. مع الشاعر الأستاذ محمود السيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل التحية والتقدير للسادة الحضور، السادة المنصة وصاحب الدعوة الأستاذ أيمن إسماعيل. كل عام وحضراتكم بخير. مفتتح من محمود السيد إلى محمود السيد أقول: اوعى تفكر نفسك شاعر علشان بتألف سطرين. اوعى تفكر نفسك شاعر علشان بترتب سطرين. اوعى تفكر نفسك شاعر علشان رصيت لك بقين، او تتغر وتحسب انك ابو نواس او طه حسين. ده انت في سوق الشعر ما تسوى ولا تتباع حتى بقرشين. شاعر صريح. عشقت الشعر من صغري وبكتب حر. عشقت الشعر من صغري وبكتب حر، ومش فاهم سبب حبي وايه السر. وبسمع عن بحوره كتير لكن لسه يا دوب على البر، ومش مضطر اكون شاعر ولا بينكم لكل ساعر. بحس كلامي عشوائي لكن راقي ودمه خفيف، كلام معجون ومش موزون تحسه اي شيء في رغيف. وبكتب عادي بالبركه، وبكتب عادي بالبركه. وايه يعني ولو نكتب قصيده ما بيننا مشتركه، ما رزق الكلمه ده واسع يكفينا، دي مشتركه. وبكتب اي شيء وخلاص، وبكتب اي شيء وخلاص. تقول شاعر، تقول زجال، تقول ترزي، تقول بقال، ولا بتفرق. ما دام عمري ما زعل ناس ولا احرج ناس ولا اجرح ناس ولا منهم بكون ساخر. من الاخر انا شاعر.